أعوذ أعوذ بالله بالله من الشيطان من الشيطان الرجيم الرجيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم الحمد الحمد لله لله رب العالمين رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم أبيل لايه مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين إياك نستعين اهدنا الصراط اهدنا الصراط المستقيم المستقيم صراط الذين صراط الذين أنعمت عليهم أنعمت عليهم غير المغضوب غير المغضوب عليهم عليهم ولا الضالين ولا الضالين آمين آمين تكسب आवाज आ रही